هاي توكل على الله. Démarrer. هاي. Accélérer شوية. عاود. شد في l'accélérateur في واحد شوية شوية برك في مكان واحد. نعم. لا اقل، نقص شوي، نقص شوي، زيد شوي، زيد شوي accélérateur. شفت الموتور كيش يرعش؟ تمشي trois cylindres هيك تو تمشي زيد شعره، زيد شعره. شفت الموتور كيش يرعش؟ تو قاعد تمشي trois cylindres، قاعد تمشي ثلاثة ثلاثة ثلاثة. نعم. شو اسمه؟ لا لا محمد الله، فما دخانه؟ دخان شوف. قال cylindre deux يعني. وقت يقول لك injecteur هي العملية بسيطة راه. ما هو قال لك في ال un هو. ال deux. في ال deux نقلوا في ال un مثلا، لكن العملية بسيطة مش صعيبة. قال لك في ال deux نقلوا في ال un. اذا كان الحس ما تبدلش راهو مشكل دخلك. هذا ما تخلق. فهمت؟ خاطر هو صار لك بسرعة كبيرة. انا نقول لك ايه، انا نقول لك هو السرعة بدلت nécessaire. جربت mano هذا، شفت الفيديو تاعك هذا، جربت mano، جربت mano doseur كان يدير بالرم بالرم بالرم. ما كان حتى شيء. ال diagnostic شو يكتب لك؟ ال diagnostic يخرج لنا زوج حوايج. مرة يخرج لنا سيلندر 2 ومرة يخرج لنا carter déclic. ايه بدلته carter déclic؟ بدلته اوراق بصح ماهوش نفس المشكل. ايه لكن شو يكتب؟ يقول فماش حاجة سطر مثلا يقول لك راهو فيه مشكلة في كذا. يكتب كان الكود وكاهو. برك. هو قال لك carter déclic، جربت بدلته carter déclic؟ بدلته. ايه نفس المشكل. نتاع الموتور هذا بدلته ولا موتور الجي؟ لا مش نفس الكود، هو زي بس مش نفس. لا ما يمشي لك، لازم تكون تاع الموتور هذا، ما عندنا تاع عندك القديم. عندي. هات capteur déclic. Capteur déclic هو capteur cliquetis او capteur الاهتزاز، حساس الاهتزاز. هذايا نتاع الفورد نتاع الفورد DCI. ما يخدمها، خلينا نشوفوا. الو مرحبا. خلي يخدم الساعة قبل، خلي يخدم. نعم. هو هذا يطلع في ال diagnostic هذا. هذا يخدم. هذول اللي ما تخدمش. هذه ما تخدمش. هذه ما تخدمش. حتى هذه ما تخدمش. شوف شوف شوف. انا شك هذوما زوز. تراها شد accélérateur في وينك؟ Accélérer شعره. هكاك اقعد شد هكاك، لا اقعد شد هكاك، زيد شوي. اقعد شد هكاك. ترى شوف انا اللي تاثرت، زيد شعره، زيد شعره. هكاك هاي. ارجع. شوف هذا. ارجع. شوف هذا كله غادي. هذوما الزوز مش من. خدم؟ لا ما سكت.